السلام عليكم ومرحبا بكم. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ومهنيين يا رب العالمين. الوصفة تاع اليوم راح تكون بريوش بالشوكولا. وقبل ما نبداو صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. نبداو في طريقة التحضير. بسم الله. هنا عندي كاس حليب دافي، زدت له نص كاس ماء دافي، مغرفة كبيرة تاع خميرة الخبز. هنايا عندي 5 مغارف تاع زيت، نقدر نقولوا 4 كاس تاع زيت. زدت لهم نص كاس سكر كريستاليزي، وهنا عندي نص مغرف كبيرة تاع لافاني. زدت لهم حبيبة بيض كاملة. دوكا نبدا نخلط فيهم، نضربهم مليح بالفوي. دوكا بعد اللي كملت ضربته مليح، نزيد مغرف صغيرة تاع ملح ونضرب مليح كما راكم تشوفوا. هنايا ندير الكاس الاول تاع الفارينة، نخلطوا فيه هذاك الخليط مليح، نخليه يرتاح مدة 10 دقائق ونعاود نولي ليه. دوكا بعد اللي ريح 10 دقائق عاودت وليت ليه، درت الكاس الثاني تاع الفارينة والكاس الثالث وبديت نخلط بيدي. زدت الكاس الرابع، نحاول هنا نلم هذيك العجينة. دوكا زدت الكاس الخامس، وهنايا الكاس الخامس ما نديروش كامل، نديرو بشويه باش ما نشفش هذيك العجينه، لازم تجينا خفيفه. وهنا كما نعرفوا البريوش كل ما درنا العجينه خفيفه كل ما جانا شباب وخفيف، وإلا كثرنا الفارينه هنا حيجي ثقيل. كما راكم تشوفوا راني نزيد غير بشويه، دائما تبقى العجينه تتلاصق في اليد. نلم كامل هذيك العجينه بيدي كما راكم تشوفوا نضرب فيها. هنا نزيد تقريبا نص باكي خميره تاع الحلوى، يعني 5 غرام. نزيدها هنا، ندخلها في العجينه مليح، نحاول نضربها. كما راكم تشوفوا هنا العجينه راهي خفيفه، راهي تتلاصق في يدي. هنا نزيد نص مغرف كبيره تاع زبده، ما نعمروهاش مليح، ونحاول ندخلها في هذيك العجينه، ندلكها شويه حتى نشوف هذيك العجينه ولات رطبه. بهذه الطريقه نحاول نضربها شويه كما راكم تشوفوا حتى تولي بهذا القوام. هنا الكاس الخامس ما كملتوش، نخليها تخمر. هنا بعد اللي خمرت نديغازيها، نجيب سنيوه ونديرها قرصات صغار كما راكم تشوفوا، كما نديروا القرصات تاع المعارك. نحطهم بجيه هنايا، نوجدهم باش نبدا نخدم فيهم، باش نديرهم بالشوكولا. تحبي ديريهم بالشوكولا، تحبي ديريهم بلا شوكولا، هنايا تولي ليك. نجيب سنيوه نبدا نحل فيها على شكل اوفال باش تعطينا هذاك الشكل تاع خبيزات. نديروا شويه شوكولا في الوسط. وهنا العجينه اذا كانت خفيفه حاولي تدهني هذاك المكان اللي كي تخدمي فيه بشويه زيت، شويه ما تكثريش باش ما تلصقلكش العجينه فوق البلون دو طرافاي. بهذه الطريقه نشكلوهم ونحطوهم في السنيوه. هنا العجينه راهي خفيفه،
نعمرهم كامل بالشوكولا. نحاولوا نغلقوهم بالعقل. هنا نستفهم كامل في السنيوة، ونكون شعلت الفرن على 180 درجة، نكون سخنته ب10 دقائق من قبل، نخليهم يريحوا مدة 30 دقيقة. وإذا كنا في زمان الشتاء والبرد نخلوهم يريحوا حتى نشوفهم تضاعف في الحجم تاعهم. نجيب هنا صفار بيضة، نزيد له شوية قهوة، تقريبا مغرف تاع قهوة ولا قهوة سريعة الذوبان، ندهنهم كامل من الفوق. وفي الأخير نجيب الموس نشرطهم شوية بهذه الطريقة باش يعطينا هذاك الشكل تاع بريوش. من بعد نزيد نرشهم بشوية جلجلان ونخليهم يريحوا تقريبا قلت لكم 30 دقيقة، ومن بعد نحطوهم يطيبوا من التحت، وبعد نحمروهم من الفوق. وهذا هو البريوش تاعنا هنا بعد ما طاب. شاهدكم في الجنة مع وصفات أخرى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.